جيت نقدم الاجر لخوتنا المغاربة على زوج هذوك اللي دخلوا الحدود الجزائرية وقتلوهم. قدم الله اجركم كما قدمتوا لنا انتم الاجر في ثلاثة هذوك اللي دخلوا بالشاحنات وقتلوهم، كانوا يدخلوا في قوتهم اليومي لاولادهم وقتلوهم مساكين. قدم الله اجركم. انتم حراس الحدود المغاربة، الجيش المغربي، علاه خليتوا ولادكم ولا ولاد فرنسا هذوك جنسية فرنسية، خليتوهم فاتوا الحدود تاعكم؟ هادو حدود. لا تقول لي ما كاش la marine المغاربيه عندكم، سما انتم ما عندكم والو. راكم تقولوا حنايا عندنا قوة ضاربه في البحر، علاه خليتوا هذوك ولادكم راحوا وصلوا تالي فاتوا الحدود تاعهم ودخلوا في الارض اللي ماشي تاعهم ودخلوا في العرض اللي ماشي تاعهم، اللي حذروهم la marine الاولى والزوجة والثالثة وما بغاوش يسمعوا لهم حتى اللي قتلوهم. هاد الصوالح ما كاش العاطفة فيهم، ما تفوتش الحدود تاعك. انا نطلب لكم الرحمة ان شاء الله بربي، الله يرحمكم ويوسع عليكم. كاع انسان يشهد اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، ان شاء الله بربي بلاصته في الجنه. لا كانوا غالطين وكانوا تايهين، الله يجعل ربي يرحمهم ويوسع عليهم ويزل عليهم بيبان الرحمه. ولا كانوا متعمدين، بينهم وبين ربي، انا ما على باليش. بصح قوات البحرية تاعكم المغاربه، كيف دمروا ولادكم وما هدرتوش على القوات البحرية وخفتوا من محمد السادس ما تهضروا؟ انتم تقولوا كيف خليتوا ولادنا فاتوا عند هادو اللي مشي ملاح، عند الجزائريين القتاله، علاه تخلوا ولادكم يدخلوا تيقتلوهم؟ باينة هذه. ومن راكم تعايروا في الدولة الجزائريه؟ احنا بكاش ما عندنا قاعدة في ماريكان ولا في اسرائيل ولا ما عندنا تا قاعده. احنا قاعدة تاعنا الجزائر، عاسين بلادنا، وما كاش اللي دايرنا متر منها وما كاش اللي يقرب لها. ان شاء الله بربي اللي يقرب لها النهاية تاعها باينه. حنا الشعب الجزائري، حنا انا جزائري، كون ندخل لبجاسكي ونجي غلط عندكم حارق عندكم، والله غير قوة البحرية تاعنا غير تيروا عليك. قانون فوق الجميع. حنا عندنا هنا ارض، الارض عندك ارض في الجزائر تدي الواحد متر قادر يقتلك normal. وراهي صاري عندنا، حنا عندنا الغيرة على العرض تاعنا والارض تاعنا كيما هكا. حنا نطلبوا الله يجعل ربي يحبس هذه الفتنة اللي راهي نايضه. وواحد يهدر هضره تاع حق. ما حنا الجيش تاعنا احلى تحية ليه، انا راني مع الجيش ظالما او مظلوما. الجيش تاعنا راه من الحدود من تبسه تا باب العسه، احيا تحية ليكم، راهم واقفين على البلاد وراهم يقوموا في الواجب تاعهم. اي اجنبي ما يدخلش الارض تاعنا بلا ورق، ما تحداش الحدود تاعك. بصح انتوما problème تاعكم هذا الجيش تاعكم وهادو قوات البحرية تاعكم، وين راهم؟ وين راهم؟ وين راهم؟ علاه ما يحميش المواطن المغربي؟ علاه ما يحميهمش؟ علاه ما يحسهمش؟ حنا تاني ماتوا لنا مساكين ثلاثة بالشاحنه تاعهم، والشعب الجزائري كاع بكى معاهم. كاين حتى المغاربة اللي ما بغاوهاش، كاين عنصريين. الله يجعل ربي يهدي النفوس. وهادو صحاب الفتنه، صحاب les lives ليكم تعاينوا في الشهداء. حنا نقول لك سنة سنة من عند ربي هذه، يقول لك اذكروا امواتكم بالاحسان. هذا كلام ربي، اذكروا امواتكم بالاحسان. حنا اللي يموت الله يجعل ربي يرحمه ويوسع عليه، وانتم اللي راكم تديروا في الفتنة ربي يتولاكم ان شاء الله وتموتوا موتة تاع كلاب.